Les DZ هنا كنا في المرافا ورانا غادي نشيبو، نديرو لكم un petit tour في شيبو. شيبو معروفة ب les magasins تاعها تاع القش. Et après نطلعو نفطرو، مش عارف اش غادي نفطر. راني قاعد على الهوا ديال الحامي مع البيتزا مع الكرموس تاع كرشه اميره. راه مش عارف شنو ناكل والله ما تلفت. اللحم وكش رانا انا اللحم déjà اصلا ما ناكلهش. Alors بالك نديرو بالك une pizza ولا مش عارف، on va voir. راكم تحوسوا معانا. يا بيا بلا charge راني فيلمي وشارج مزيان، راه نفعني هذا power bank. يا ال power bank يا خويا راك نفعني. نداري نقاري كل خطره نقاري، لكن نقاري في قهوة نعاود نقاري منا نعاود نقاري منا. دروك 12:20 مثلا petit marché صغير. قلت لكم بعد نطلعو نفطرو، نديها ناكل بيتزا ولا عفسه خفيفة، راك فاهم، مش باغي بيتزا ولا mexicain. Ça fait longtemps ما كليناش mexicain. كاين واحد في centre-ville وكاين واحد في العقيد. On va voir نكملو نديركم un petit tour في الشيبو ومن بعد ساعة الحال. ثم ما عليكم تجمجمونا les DZ، احنا ما علينا نكسرو معاكم. غادي نخرجوا في الطريق الكبيرة هنا. Les DZ هنا غير ال magasins تاع القش. ما جيناش بكري تاني، كا راه 12:20. 12:30 راها 12:25، 12:26 دقيقة باش تكونوا نيشان. شيبو غير القش. شيبو la prochaine fois نسيو نجو شوية بكري، لا غالب الوقت ما وقت ضيق، فاهم. Ça fait longtemps عندي زاد يوتيوبر قال لي، وكل خطره نقول له غالب انا كي يكون par exemple كي تقيسني القدرة هنا ساعة مارافال غير حدايا هنايا، كانت عندي الصالحة قلت انا tiens شيبو حدايا ندير لكم petit tour في شيبو. واحد قال لي منين قال لي يا ربي والله ماني عاقل وين قال لي des fois راه والله لا des fois ندير des captures d'écran وفاس توفيق يفاسيهم لي. كل خطره ندير لكم حي، اليوم درنا لكم شيبو شوية المدينة الجديدة، خطره جاية ندير لكم الحمري ولا ندير لكم فاهم، كل خطره ندير لكم سي على حساب المقدورات تاعي، على حساب فاهم. هيا منا غير الحوانيت، منا غير الحوانيت تاع القش. وانا مانيش باين نقعد ندور ونوريكم وتشوفوا صوالح. كي نجي par exemple spécialement حاجة باين نشري par exemple اديداس ولا هذاك واه ندور وكلشي، بصح هذاك راني غير في de passage هكا. مابقاش كون ندخل على بالك، انا كي ندخل ال magasin ما نخرج. الزليج تاعنا ماشي تاعهم. ندخل ال magasin ما نخرجش انا. دخلات حسب دخلات عليكم قربت. يا خويا يا طبلي مئزر، حس باللي راها قربت الجرا غادي. اختي كي نقول كيما تقول لا ولادنا علاش كاكو بيغلا است كاكو شيبو. يحبس شوية الحس. يحبس الحس يا خويا والله. وليداتنا مساكين ان شاء الله ينجحهم ان شاء الله كاع من غير الخير. حطيتوني تاني في les commentaires، كنت تقول زوج تاع les commentaires جاوني تاع واحدة اختنا قالت لي، وواحد خونا تاني بالقاسم وجميلة. شوف كي عقلت عليكم، دوك ندير capture d'écran نديرهم في la vidéo. قلتوا لي c'est vrai كل ما نطلع المسجد جامع بالنهار تاع الجمعة كاين واحد les enfants يريحوا في عند الدرج. انا toujours كي نطلع بال côté droit ونطلع نصلي في المسجد فوقه. علاش؟ خاطر تحت كاين الغاشي. Alors كل ما نطلع نلقى كاين واحد les enfants تما ندير لهم سلام. هادوك وليداتنا على بالك كي دير لهم كيما هاك كي شغل باص ثاني تعطيه قيمته، باص ثاني تعطيه قيمته، ماشي باص زعما ما تقيمهش، باص ثاني تعطيه قيمته. انا باص نعطيه قيمته، انسان كبير نعطيه قيمته، الحيوانات نعطيهم قيمتهم. راك فاهم نفسك كيفاه؟ علاش انا نحكي لكم على هادي؟ انا نحكي لكم على هادي ونحكي لكم على واحد السيد، واحد السيد راه يصلي معانا لحيته طرق قداه، وسيد بنادم طرق قداه. انا نقول لك الشخص يصلي معانا في المسجد عمر بن الخطاب تاع Calle del Sol. يعني نقول لك يكره البز تاع شاو يكره، كل ما يجي يصلي يقعد ينقرش خاطر سمعته يهضر وصاحبه واحد جايب ولاده علمهم. انا توفيق des fois نجيبه معايا باش نعلمه يطلع على الصلاة ويطلع على سنة الرسول عليه الصلاة والسلام، باش يتعلم من صغره. البز اللي يتعلم من يكون صغير، فاهم؟ وهذا الانسان اللي انا نهضر عليه انا هو تاني كان صغير، زاد صغير ما زادش كبير، دار اللحية وطوال وعراض. هو تاني كان un jeune وكان صغير بز، فاهم؟ وكان يجيبوه تاني بالك كان يجيبوه للمسجد، الاب تاعه ولا كان يجيبه للمسجد ولا عمه ولا خوه كبير ولا. Alors هذا كل خطره ينقرش، كل ما يجيب زعما يبغي يصلي ما كاش يكون السكات ويليق منه. بصح بز هادو ملائكة ما فيها والو، واحد يجيب ولده معاه. هذا بز des fois يقبح، des fois منا، des fois راك فاهم. Mais هادو بز. اي نسمع يقول واحد اوه منا هذا مسجد ماشي كما قال هو حضانة ماشي crèche ولا يكره البز. يعني نقول لك اللحية تاع راك قداه. راني نقول لك قلت لكم انسان كل واحد عنده واحد 58 هكاك عفسه. Alors انا c'est le contraire تاعه، انا كي نجي le contraire نفرح كي يكونوا الملائكة entourés de ملائكة ويدوها عبره. كي يدير لهم السلام يقول لك هنا في المسجد اللي راهم يجوا c'est des gens bien، OK. ماشي يقول اللي راهم يجوا في المسجد هنا يديها خاطر تستر على تا كبره. ماشي كي يدخل المسجد يقول لك شوف عندك الناس يزقوا علينا في المساجد، كي ندخل المسجد يزقوا عليا ومنا وصوالح. Donc هادو بز ملائكة، حتى واحد ما زاد كبير، فاهم؟ ويديروا les bêtises ويهضروا في المسجد ومن صح بز اللي راهم يتعلموا وكاع فتنا على هذا الطريق وكاع درنا هاد الصوالح، فاهم؟ ماشي c'est pas une raison باش نتايا انسان ما زدتش كبير، انت تاني كنت صغير وكنت دير les bêtises وكنت تقباح ومنا صوالح. هادو بز ملائكة. انا نقول لك déteste les enfants، مانيش عارف لا عندها البز هو، mais كي تشوفه يهضر واش شحال من خطره. Mais داك انا نصلي tous les jours، انا عندي العيشة والمغرب sacré، كي نقد ما نكونش خدام ومنا c'est sacré tous les jours. شوف BMW تاع بكري هو ما شاء الله. شوف l'âge تاعي با با با، هادي غادي نصورها هادي ورده BMW تاع العوايد ما شاء الله. با صغل صغل جراري صغل صغل الوقفة صغل با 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 كالبوتي. شتو كي دايرة ولا؟ مشمعة. خسرة كي دايرة ولا شوف شوف من تخوف، راك فاهم، تخاف. Les voitures تاع بكري، تاع بكري ما كاش كيما الصوالح تاع بكري. L'ancien خويا جايين مجاهدين، فاهم. Les amis، j'espère que غادي يعجبكم هذا ال petit tour هنا في شوبو، حي شيبو العتيق، منا من مدينة وهران. تحياتي الخالصة اليكم وتحياتي الخالصة لعرب التيك توك، parce que هذا الفيديو ثاني غادي نبعثوها، نسيو نبعثوها في التيك توكين. شفتوا الفولكس فاجن؟ بوا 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 بوا.